طنجة. مرحبا بكاع الناس الغالية، قناة بوشعيب والضاوية. يا بويا يا بويا على بنت الحرام، ما نعرف كاع فين مشات. ها بردي على اللفعه القتاله وكاع صحاباتها اللي نعرفهم اللي نفوت عليها تقول لك ما شفتهاش. ها بويا شوهتني وحشمتني وبهدلتني قدام عباد الله، واللي بقى فيا عاد انا مواتهم. غير اللي تقول لك انا بعدا بنتي ما تخرجش بلا اخباري، زعما انا راني مسيباهم. اوه اوه بصح علاش راني نفقع في روحي؟ نصوني لباهم يجي يدور معايا، واش جبتهم لهاد الدنيا غير بوحدي ولا؟ هيا ودي واه نهز الهم ديالهم ملي كانوا صغار حتى كبروا، ودرك هاني نبقى نجانا ندور عليهم. ها هو راه عايش لي الحياة مع الدرة. ها بصح خلي عليا، غادي هاني يبقى يقول لي فين كنتي واسمو كنتي ديري. هذه هي اللي تقولي انا نربي بناتي بوحدي. شتي يا ويلي. ها بصح لا رجال، هاي هاي قال لك اللي ما عنده سيدو عنده لالاه. نصوني داك مش الخلا كون يوقف معايا. الو الو خالتي عيشه، هاي ديالي. يا ولدي العزيز. ويلي ويلي العزيز ديالك، يا هضري وكا هضري. ها شوف فين راك؟ راني في الطحطه. علاش؟ ما تقدرش تجي توصلني؟ راني لاهي واسمو تما. العزيز ديالي شايمه خونوها لي. شايمه يخونوها. هو شايمه خونوها. ها شوف يا غير روحي تهناي، باقي لا هي خونت شي واحد وراها تالفه. شتي المش الخلا هكا تقول لي يا ولد الذين وانا عاد نستنى فيك الخير. ايوا قولي واش راكي بصح؟ واش راني عاد قاعدة للكذوب؟ كيفاش هادي ما لقيتيهاش؟ دوري عند صحاباتها. راني بصح وانا دايرة جلابتي وندور عليها. ويا ويلي على المسلسلات التركية بداو. شوفي روحي دبري عليها، راها دير لك شي بديع. يا ولد الحرام، وعلاش واش حنا موالفين نديروا البدادع؟ ما نعرف انا، هذيك بنتك شايمه تبان لي حلي خفيفة حلي، ما شبهتش تا سكورت. بردي انا صونيت لك غير باش تجي تدور معايا عليها، مالك داير هكا؟ يا انا خاطيني اللي ولد شي حضير. وياك يا انا خاطيني. يا موش، يا موش. ها شوف والله ما تجي تدور معايا عليها. يا شوف راني نستناك. واسمو غادي ديري لي؟ ايوا قولي لي فين راكي نجي ندور معاك؟ قالوا لي روحي عند البوليس وانا ما بغيتش ندير الطبقبوقه عليا. علاش واسمو فيها؟ لا روحي عند البوليس هما يعرفوك اكثر بينا. ايوا ويلا جاو عندي للدار بقاو يفتشوها. ايوا شفتي يفتشوا لك الدار عندك، راكي تبيعي الحشيش ولا؟ خليهم يفتشوا. لا زعما غير ما نرضاش قبالة الجيران يقول لك هذه مريضه عندها الصطافيط. صافي. ايوا صافي نتلاقاو عند البوليس. صافي. ها شوف بعدا عرفت واش تقول لهم، بعدا من نتلاقاو تما نوصيك. مضرة وطحرميات فيك، زيد واسمو نقول لهم. انا تقول لهمش راه هربط ولا لا، ما تقول لهمش هكاك، قول لهم خونوها لنا. بك يا ودي بك، يعني شايمه يخونوها، بوها وزير وامها وزيره، يا يخونوها باش يطلبوا الفدية. يا ما ساعيش تاع شريرة يا ودي، واش يديو البروسي ولا؟ واني ما تاكلش بزاف. ايوا روحو كروح، انا نهضر معاك نيشان وانت تنوز عليا. يا ويلي المبهدله بهدلتني، الا شديتها والله ونشدها يا تنقلع بها البطيق. يا عيشه اللي ولات الدلدل درك تدور على البنات، كبري وربي واللي عاوتاني دوري عليهم. ايوا نمشي نبدل عليا هاد الشي بعدا ونهود للكوميساريه. يا ربي واش تا هاد الشي اللي كان مكتاب عليا يا ربي. ها عيشه، ها عيشه، ارواحي لهنا، ارواحي لهنا. ايوا ها واش بغات لي هانيه؟ راه تشمشم باينة شمت شي ريحه. انا لا الزاهيه راني مشطونه، واسمو بغيتي بلاتي ونجي عندك. يا نهار نهار وانتي مشطونه كيتك، تا بناتك غادي يطلعوا وحده ور وحده. والله الا شمت شي ريحه، ويلي ويلي نمشي عندها في الساعة قبل ما تبهدلني قدام الجيران. هاني جاية لاله الزاهيه، هاني جاية. السلام لاله الزاهيه، علاش قلتي هذيك الهضرة؟ واش الله يستر حتى حاجة ما تدرك في هاد الدرب؟ بردي راها تكون غير هنا ولا هنا، راكي عارفه بنات اليوم. يا ودي الله يجيبك على خير. البنت خرجت بلاد ودخلت بلاد وانت قعدتي يتشفاو فيك عباد الله. وفين سختي الخبار؟ ياك ما قالوها في الخطابة. امها بيز وومن يقولوها في الخطابة. يا وشكون قالها لك عاد؟ الصقري الصقري مرت بوشلاغ مراها غير ترقب بالشق ديال الياجور. اش ما عرفتيش؟ يبان لي والو. غير حكري مليح. هيك تلقى فونار تزيزاوت. يا ربي العفو، ما تشوفي منين انا لاله الزاهيه. يا حنا والو، فين راهم هاد العينين؟ يا حسراه اليوم راني غير نطهمص. يا سيدي لا يزيد كتر. اي والله يشافيك الله يشافيك. قولي لي فين راها البنت؟ ايوا زيدي راني كنت قريب نجيبها ونجي، غير خرجت نرقب لقيتك غير تبوهيه، عرفتك راكي تدوري عليها. يا حواش راها عندكم، راها عندكم. وفين عندها تمشي؟ راها مجبده فوق السداري مسرحه الرجلين. وانا كنت غادي نمشي عند البوليس، انا تصحاب لي هربت. الله يستر الله يستر. لا بناتي ما فيهمش هاد الطبايع. لا بناتي في هادي ما كذبتيش الحق، الا تقولي ما يديروا والو ما يديروا والو، ولدتي غير الخلا والدرا. الصباح وهي مجمعة فوق واحد السداري مسرحه لك الرجلين، والضاويه تخدم عليها، هادي عصير هذا يا تاي هذا. واه بنيتي روحي ديها عليا رواحي، راني ملي شتها وانا مريضه. ايوا قيله لاله الضاويه هي اللي راه لغات لها لاوالات باش تعاونكم. لا ايوا راها عيات لاله الزاهيه، الا بصح وهي تعاونكم ولا تكون طلعت شي حاجة للسطح ولا راها عيات. تزيدي ولا لا؟ حلا واه نزيد. قولي لي بعدا واش دارت لاله الضاويه شي غدا؟ هكاك قال لك يحامو كي تامو كي دوسين زقامو. ازيدي تدي بنتك واش بقى شي وقت الغدا؟ ايه قولي مشى الحال. واه كنت لهي ندور عليها بالسيف والله ما عبيت من الوقت. ها شوفي نقول لك بعدا واحد الهضرة، ما تبقاش هانيه تمشي في الغلط وتردي بالك وتحضيها. راها بنتك كانت غادي تهرب، راه غير لقاتها هاد المخلوقه وجابتها للدار. خالتي هيا نورا لاله هي ما ينتقارض، بغات تهرب. فين كانت بغات تمشي يا نوري؟ قالتها لي عروستي حتى هي كانت تالعه من تما ما نعرف فين كانت ماشية، ودار الله السبب لقات بنتك وجابتها وجات معاها من قبيلة وهما يتشارعوا. ويا فضايحك يا عيشه ويا محاينك ويا ضياع تربيتك. او ياك يا العمود ما بغاش كاع يربي، غادي اليوم نحدهم لك ونقص لك دوك الرجلين. واه بغيتي تمشي باينة، بغيتي تمشي عند باك، هاد باك اللي راكي غير تزنسني عليه غادي نسيكري عليه، باينة راه يعمر لك ولا شي واحد راه يقرقر لك الودن. قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عيشه اللي يجيب السطع يجيب شوية، قعدي وندير واحد الكاس ديال اتاي وديك الساعة نذاكرو. يا نشرب السم ونتهنى، اللي ولد عمرو يريح ولا يرتاح بناقص، هما اللي ما ولدوش راهم في الهنا. عائشة الله يهديك واستهدي بالله. الرسول عليه الصلاة والسلام قال له أحد الصحابي أوصني يا رسول الله، قال له لا تغضب، ثم قال له أوصني يا رسول الله، قال له لا تغضب، يعني 3 المرات وهو كيقول له لا تغضب، لأن الغضب من الشيطان وكيعمل عينين وكيوصل الإنسان لشي مواصل يقدروا يندموه حياته كاملة وما ينفعوش الندم. لا اختي الضويه، لا ما نخليكش في هذه، ما ندمش، نقتلها ونبكي عليها نهار وننساها ونتهنى، ولا دير لي شي شوها ولا شي مصيبة وتخليني شدقي تمضغ في الفوام. ها فين بغات تمشي فين؟ واش باها اللي غادي يهزها؟ هزت راسو يا بعدا تكي ودي خليني ساكته. هتلاقى غير شي واحد من طرف ضحك عليها وبغى يجرها لشي طريق. استغفري مولاك عيشه، قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ها هي رفقي هاد الضاويه غادي تبدا تعاود تقرا الستين علينا. يا انا راني طالعه نورك ونحط ظهري للارض، راه تقوس وعقلي راه وجا حنيه. اليوم ها خرايف ميمون الطماع، ها خرايف البز اللي ما يسمعش. يا ربي يا ربي، سمحينا لاله الزاهيه، سمحينا يا ودي. معليش معليش، واسمو درتي لي المخلوقه، واسمو درتي لي تلاهي غير مع بناتك اللي ولد اليوم في هذا الزمان خصو العقل. هكا بغيتي شيماء وياكي هكا وليتي ديريه، وليتي صافي كنتي تزعفي غير في الدار وتخنتي، درك وليتي تهزي قشك وبغيتي تمشي عند باك. روحي عنده، علاش وليتي؟ شيماء نوض بنتي روحي للبيت، شعلي التلفازه وتفرجي واحد شوية، نهضر انا وامك وديك الساعة رواحي. واخا خالتي. شيماء بنتي نقصي شوية التلفازه، ما تجهدي لهاش، سعدي بنتي. واخا خالتي. سمعي لاختي عيشه، عندك الحق وكلامك معقول والله يحسن العون، بصح الضرب والعنف راه ما يجيبش مع هاد الجيل نتيجة. الضرب والعقاب والقمع ماشي في هاد السن، قبل ما توصل لهاد العمر اللي حساس بزاف راه خاصها المسايسه، خاصها المسايسه. قولي خاصها واحد السلسلة اللي نجيفها بيها، ماشي المسايسه. خلاوها اللواله، هم يضحك وهم يبكي. اسمعي لاختي، راكي اختي عند الله وجارتي، بناتك بناتي، واللي وجعاتك توجعني واللي قرحاتك تقرحني. الله يرحم لك الوالدين اختي الضاويه، راني عارفه اللي كاين، بصح غير قولي لي تانتي وعطيني ودنيك. الله يرحم لك الوالدين، غير قولي لي علاش ما خرجتش تشبه في اختها ايمان؟ ها واخا الشغل ديال الدار ما تقطعش فيه بزاف، بصح رزينه وبعقلها ومتبته، علاش هي دايما راشقه عينيها الفوق؟ ها وما تصفرش كاع عليا، لا هي لا ديك التالية ديال المصران، شي نهار يطيحوني بلانشا ويتهناو. عيشه اسمعي لعندي، الله خلق وفرق، كاين العقول كاين القلوب، كاين اللي فهمتو غلباتو، وكاين اللي قلبو رهيف وحساس، وكاين اللي قلبو متيسع، والايمان كيرفع بنادم درجات، وإلا كان ناقص راه الشيطان كيسيطر على تفكيره ويوسوس في قلبه. الله يهدينا. ايوا قولي على هاد القيمة شيماء والدينها نصارى، ها ياك من اللي حلت عينيها وهي تشوفني نتوضا ونصلي الله يقبل بيا، ها وإيمان اختها تقرا في القران وتشد التسبيح، ها وهي وعدها خسرت وبغات تخسر لنا الدين والملة، غير نشطح في التيك توك ولا كيقولوا له ولا تهرب لشي جايحه غادي ندفنها حيه. ايوا عيشه نعلي الشيطان وخليني نقول لك جوج كلمات. قلت لك بنات اليوم كتربيهم الزنقة ووسائل التواصل كثار بينا حنايا، تعياي ما تنصحي وتهادي للخير يجيبوا لك شي افكار وشي هضره يضربوا لك بها الوجه بحال السقله. ها هي درك وهضرتي والله لا نيشان قلتي عليها غير الحق. ماشي غير بنتك، شحال من بنات العائلة وصحاباتي كيوصلوا ولادهم من 13 ل 18 يشيبوهم، زعما المراهقة ولا كيسموها العلماء سن التكليف، كيتبدلوا وكيقساحوا وكيحسوا براسهم كبروا وكيفهموا وكيكونوا حساسين وما يرضاوش. هادي راه يقولها سن المحاماقه ماشي المراهقة، وهي ودي واه. ها راكي هضرتي والله الا كيحمقوا، وخاص معاهم واحد العقل يوزن الحجر. بنتك محتاجه العطف الابوي وعندها حرمان من باها، وكتقارن راسها بصحاباتها وكترد في خاطرها وكتألم وتبكي، وكل نهار نفسها كتحسسها بالنقص والضعف. مين انت تزعفي عليها ولا تربيها ولا تقمعيها، هي ما كتقولش ما مسكينه بغات لي الخير، كتقول حقراتني وما كتبغينيش وما عنديش الزهر وانا غير شايطه، ويلعب لها الشيطان بعقلها. تسمى هي من تبقى تقرمج عليا وانا نقول هضره وهي 10 ندرع لها ونحنب لها ولا لا لا الضاويه. راكي لو كان تكوني بلاصتي تضربي لها الراس مع الحيط حتى يطوش بالدم ويقولوا لك بغاو الحنان. يا ودي بق يا ودي، هاد الجيل عندهم الوالدين غير ماشينا، خاصنا نخدمو وندمرو ونعطيوهم اللي بغاو وما نقولوش لا وما نحكموش فيهم وما نقولوا لهمش ما تلبسوش هكا وما نقولوا لهمش ماشي هكا وما تمشيوش لهيه وما تمشاوش مع هاديك. حطوا التليفون، ها مين يسمعوا هادشي حساب لهم حنا راه قلبنا من الحجر. واش انا فات عليا قليل؟ ها ماتوا الوالدين وغدرني الراجل ومرضت في صحتي ورشاتني قلة الشيء وهكذاك نطير ونهود باش نكبرهم مستورات، وهما ينكروا كل شيء، بغاو يعيشوا عيشه الفيلموات والتليفونات وما يحشموش ما يقولوش حتى ما وبا، وعاد يديروا الغلط وما يقولوش سمحي لي كيتي كيتي. يا ودي لاله الضويه، ربي بغاك وكبرتي ولادك قبل ما يتخلطوا مع هاد المصايب جيل التليفون وقلة الحياة. يا انا عييت، واش تندير دركا؟ واش تندير؟ نبلع فمي وعيني ونخليهم يديروا رايهم ولا كيفاش؟ اختي عيشه راكي دوبتيني، بصح الا درتي اللي قلتي عليه هي تمشي للسبيطار وانتي تمشي للحبس، وإلا خرجت سلامه تهز ساكها وتهرب من الدار. هادشي اللي يعرفوا له هاد الجيل، راهم معنيين بالحرية، وانتي اللي غادي تقطعي وتوجعي. هي الا داتها في الزنقة غادي تقلب غير فين تلقى الفلوس، وانتي اللي غادي تدمري ويشدك شي مرض ويطيحك الارض. شوفي مين تمشي للدار جمعي مع هاد الموضوع وطوي فشي قلبك هنا وصفيه وروحي عادي، وما تعاودي عليها لا لاختك ولا لبنت خوك ولا لبناتك، وتعاملي معاها عادي. راني هضرت معاها والله يهديها، انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. زيري معاها جرها عاد صغيرة وتغلبي عليها، وشيماء صاحبيها وسمعي لها وطبطبي عليها. ومن ما تعجبك شي حاجة هضري معاها بالهدنه والعقل، وقولي لها واحد البنت ها ما دارت وها ما دارت وها كي صرالها، ويا انا بناتي عزاز عليا وممو عينيا وبغيتهم يكونوا خير بيا، وانتم اللي ترفعوا لي راسي وراني فرحانة بيكم وعارفه كتدعي معايا وتخافي عليا. غير بلاتي فوتي لها الهضرة اللي بغيتي وقولي لها النهار الكبير عندي من نشوفك دايرة الحجاب وكتصلي، والصبري راه ربي امرنا بالصبر، وامر اهلك بالصلاة واصطبر عليها، وعلميهم القناعة والرضا، وقولي لها راه اللي ما درتولكمش انا اقراي باش توصلي وديريه لراسك. اما هاجر واللي صغر منها خاصهم الحزم والتزيار قبل ما يفوت الحال ويوليو حتى هما بقرونهم. وليداتنا راه خاصهم يتعلموا الادب مع الوالدين والحياء ويكون عندهم حسن الخلق. الا فقدوا هذا الشيء راه عمرو ما غادي يعيشوا مزيان، واخا حتى يقراو ويخدموا غادي يكونوا ناقصين. واه اختي الضاويه، واه نسلم لك على راسك اختي، سمحي لي كنت غادي نطردك، هاد الهضرة ديالك هودت عليا بحال الماء بارد على صدري. ودعي الله يصلحهم ويتكلف بهم، وكثري لا حول ولا قوة الا بالله، راهم انبياء وخرج من اصلابهم ولاد عصاوهم وكافرين، وخرج من اصلابهم انبياء، حنا غير سبب والله هو المعين. ايوا الله يرحم لك الوالدين اختي الضاويه. ايوا المهم عيشه كما قلنا ما تهضريهاش في هذا الشيء وما تجبديش كاع الموضوع، سوليها على كتبها ودفاترها وقرايتها وبداو صفحة جديدة. مشيت نورك واحد الساعة الله يستر، طيبتوا لي المخ دو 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 دو, دو بحال النحل الله يستر. واش راكو غير تفرقوا وجعتوني في مخي. تقولي لي الضاويه ما تقديش الهضرة بزاف، وانت الله يستر تقولي عندك جوج فوام ما تسكتيش، وهذيك واش تراها هانيه شعلت التلفازه ومجهدها لها تا القنت. ما تمشيش تروح يا يجدور، اكلات وشربت وهضرنا معاهم، ايوا صافي كلها ويش دارو والله. عيشة زاهية فعيلهم ماهيش باهية، لو كان ما كانش الضاوية، لو كان النار بيناتهم قادية، يا وهذا بوشعيب يحضر ويغيب، ما يديرش العيب وقلبه زين، ميلو النية الصافية، ما دير عيب ما دير كاوية، والدنيا ديما هانية، ومع الفلام وراهي ساهية، يا وهذا سعيد الأخضر الأكيد، إنسان فريد وعلى العيب بعيد، إيمان اللي معروضة للزواج، حياة اللي يخرج عليها تفرج، مرحبا بكاع الناس الغالية، في قناة بوشعيب والضاوية.